أهلا بضيوف قد جاءوا، أهلا بضيوف قد جاءوا، أهلا بضيوف قد جاءوا، فبدوا كالنهر المنساب، فاجزهم الجنة يا باري، فاجزهم الجنة. أكرم يا رب معلمة تسعى للبذل بإشفاق، يا رب وحقق غايتنا، فبدونك ليس لنا واقي. قد جاءوا فبدوا كالنهر المنساب. السلام عليكم، أهلا بكم. أولا بحب أوجه كلامي لكل المتابعين والمشاهدين، إنه أول شيء أحب أعرفكم بنفسي. معاكم معلمة قرآن كريم بالتجويد. بفضل من الله تعالى حصلت على شهادة ختم القرآن الكريم كاملا بالتجويد برواية حفص عن عاصم بتقدير عام بدرجة امتياز مع مرتبة الشرف. اليوم جاية لكم بفكرة جديدة وطريقة جديدة وجذابة ومشوقة لأحبائنا ولأي حد يحب يستفاد. فكرت بشيء يفيدنا كلنا وأتمنى إنها تعجبكم، وهبدأ إن شاء الله أنزل فيديوهات عن طريق النت وعن طريق اليوتيوب. اسم الفيديوهات سلسلة حلقات حفظ القرآن الكريم بالتجويد بدون الطريقة هتكون جذابة وشيقة ومبسطة ومجربة إن شاء الله. أولا إني هبدأ أنا كمعلمة، أول شيء هبدأ أقرأها وهعمل إنه كأن مثلا أنتوا بترددوا ورايا. تاني شيء إن أنا هبدأ أشرح الصورة دي، أشرح أحكام التجويد فيها، يعني كل كلمة أشرح فيها إيه حكم التجويد فيها، مثلا إيه الغنن، إيه المدود، إيه القلقلة، بطريقة مبسطة وسهلة جدا. أي حد هيفهمها إن شاء الله، حتى المبتدئين أو اللي مش عارف ما عندوش أي خلفية عن التجويد، إن شاء الله بهذه الطريقة هيفهم النطق القرآن بالتجويد، النطق الصحيح والقراءة الصحيحة. ثالث شيء بعد شرح أحكام التجويد فيها هقرأها تاني، بتكونوا مثلا خلاص فهمتوا أحكام التجويد فيها، فلما بقرأها بتبقى بتبين أكتر، تتوضح ليكم أكتر. المهم إنه وأنا بشرح وقت الشرح أهم شيء إنكم تكونوا محضرين معاكم المصحف بيكون جاهز والقلم الرصاص والكراسة، عشان أي كلمة مثلا بقولها أو بشرحها تكتبوها على طول في الكراسة، أو تعلموا مثلا بالقلم الرصاص في المصحف إذا فيه أي مثلا معلومة أو شيء بشرحه. هي دي طريقة إزاي مثلا تحفظي القرآن بالتجويد وبدون معلم، وطريقة سهلة جدا ومجربة وما شاء الله جابت نتيجة كويسة جدا. وهتلاقي نفسك إن شاء الله إنك ما كنتيش تعرفي حاجة خالص عن التجويد والقرآن، مع التكرار ومع سماع الفيديوهات على طول إن شاء الله هتلاقي نفسك حافظة. وده شيء بسيط عملته ليكم عشان تستفادوا بيه، وأتمنى إنه ينال إعجابكم. وإذا عجبتكم الفكرة أرجو إنكم تتركولي تعليق وهرد عليكم إن شاء الله. وإذا في عندكم أي أفكار ممكن تساعدوني بيها، نفيد بعضنا كلنا، وإن شاء الله الفايدة تعم على الكل. وآخر شيء فضلا وليس أمرا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ولايك، عشان يبقى في بينا وبين بعض تواصل، لأني بتعب جامد وبعمل مجهود كبير جدا عن طريق مثلا بشرح الفيديوهات وعقبال ما انزلها، فبيبقى تعب مني كبير. فإذا أنا ما لقيت فيه جمهور وما لقيت فيه تواصل منكم فهوقف نشر فيديوهات زي كده. لكن إذا لقيت فيه جمهور ولقيت فيه متابعين وفي تواصل بيننا وبين بعض، إن شاء الله هستمر في نشر هذه الفيديوهات والفايدة تعم على الكل وكلنا نستفاد. وكمان في مفاجأة ليكم، كل اللي هيلتزم معايا في لي شهادة تقدير إن شاء الله
كل ما تحفظوا جزء، مثلا جزء عامة جزء تبارك، ببعت لكم شهادة تقدير. دي هدية مني ليكم عشان التزمتوا وحضرتوا الدروس اللي بنزلها، ولكم مني جزيل الشكر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بضيوف قد جاءوا، أهلا بضيوف قد جاءوا، أهلا بهم الجنة يا باني، تجزيهم الجنة. أكرم يا رب معلمة تسعى للبذل بإشفاق، يا رب وحقق غايتنا، فبدونك ليس لنا واقي. قد جاءوا فبدوا كالنهر المنسى. السلام عليكم، أهلا بكم.